البنية التحب معب أو مأثوم اللي يحاسبها التحب لها غريب شلون تاخذ من قرايبها يصير العرس جن كابوس أو تبدهنانة قصتها يصير مغسل الصالون وجن للقبر زفتها أو بدلتها شثقلها تصير ثقيلة برغم خفتها لأن مجبورة لبستها نزعت من جسدها الروح من لبست حلقتها ظلمتوها بترافتها يل خليتوا بدكم هيج بعرسها تطيح دمعتها تسوى الدنيا سمعتها شريفة وحبها بالوجدان زفوها لهذاك تشان ما شايف قصيبتها يا هلهش عجب ما تدرون شو موت ضحكتها شلون تعيش ويا انسان ما يفتهم صفنتها تقليدي ويحب روتين كبير وطاب بالعمرين وهي احساسها بجتها يلوق لها هذاك المات مو موت الله لا لعات هذاك الكتلة الزفت.